يا هلا. صباح الخير، توصيل الأباجورات اليوم إن شاء الله. توصيل اليوم؟ إذا في مجال توصلونه باكر؟ لا والله بصراحة إحنا حاطين الموعد اليوم. أوكي تمام، يعطيكم العافية. اليوم توصلني قطع ناطرتها من زمان، بس أول مرة تكون ردة فعلي كذي أقول لأ مو اليوم. لازم أغير الشيد. والتر وخر.
أول مرة أجرب شي كذي، بس راح أكمل. نقدر نغير بالبيت أبسط التفاصيل.